إذا كنت من عشاق المنتخب الوطني الجزائري لا تنسى الاشتراك معنا في القناة وتفعل زر الجرس لتتوصل بكل جديد. نفى ماناجير اللاعب الدولي يوسف بالليلي الأخبار المتداولة بشأن انضمام الدولي الجزائري إلى نادي أجاكسيو الفرنسي. وقال حفيظ بالليلي والد الدولي الجزائري ووكيل أعماله أن اللاعب لم يمضي أي عقد مع أجاكسيو لحد الآن. وأضاف في تصريح للقناة الوطنية أن هنالك اهتمام من طرف أجاكسيو ولكن لا يوجد شيء رسمي. وأوضح والد بالليلي بأنه موجود رفقة ابنه حاليا في مدينة وهران، مفندا بذلك شائعات تنقل اللاعب إلى فرنسا لإمضاء العقد. وأفادت قناة الهداف مساء يوم الثلاثاء أن ابن الباهية وهران أمضى عقدا إلكترونيا ليلة أمس مع نادي أجاكسيو الفرنسي دون ذكر تفاصيل أكثر عن قيمة الصفقة والمدة. ويوم الاثنين الماضي ذكرت صحيفة ليكيب الفرنسية أن نادي أجاكسيو استفسر عن إمكانية ضم بالليلي الذي فسخ عقده مع بريست خلال الأيام القليلة الماضية. وأشارت الصحيفة إلى أن نادي أجاكسيو يحاول الاستفادة من بند يسمح لكل فريق بإجراء صفقة واحدة خارج سوق الانتقالات الصيفية أو الشتوية. وكان يوسف بالليلي البالغ من العمر 30 سنة غادر نادي بريست الفرنسي بعد 9 أشهر، سجل خلالها 3 أهداف في 19 مباراة.